مساكين السي الحسين، لاباس بخير؟ بخير متعود. جيجت بخير. لا كيحضر. لا. بخير. الحمد لله. ولا دار كلشي تزيد. يقول خديتي الحاجة شي حاجة من هاد السلعه؟ ضروري. دات. حضرات الحاجة براسها حضرات. جات بيديها ورجليها حتى خدات. آه. ايوا مزيان، الله يسخر لكم. كبروا بها، الله يكبر بهم وفرحوا بها. راه كاين اللي كيستعمل تقريبا كل نهار، كاين اللي كيستعمل تقريبا في السيمانه، لان حتى ال produit اللي كتستعمل سواء كان ديال الغاز ولا كان ديال الضوء راه كيكون حتى المدة ديال الاستعمال ديالو كيفاش كتكون. كاين اللي ما كيستعملوش غير جوج مرات في السيمانه، كاين اللي خدام عنده ديما كل نهار محتاج الماء السخون، لان كاين الفرق. ملي كيكون ال consommation كيكون الخدمة ديالو اقل مده راه كيكون يضرب لك واحد la durée طويله، اما ملي كيكون الاستعمال ديالو كل نهار كل نهار راه كتكون في اقل مده خاص دير l'entretien ديالو وديما تراقبو، يا اما تشوف الجوانات يا اما يكون شي واحد الفكرة اخي الحسن، اسمح لي زعما كاضافه غير زعما التوضيح بالنسبة لهاد الشوفويات هادو. الحاجة الوحيدة اللي مزيانه فيهم الا كان الانسان مثلا ما عندوش مثلا غرض في الاستعمال بهم مثلا في la cuisine ولا شي حاجه، كنلاحظ واحد المسالة دائما ملي كديروا مثلا دايز في الكوزينة كتبقى كل مرة طق طق طق، كيطفى ويشعل كيطفى ويشعل غير بوحدو، وانت اصلا ما باغيش تطفي وتشعل، فهمتي؟ Donc من الاحسن الانسان يدوز directement l'installation للبلاصه فين باغي، مثلا الدوشات هادي الا ما كانش باغيهم مثلا الكوزينة ولا هادي، باش كما قلتي انت باش تحافظ على ال produit واخا يكون كما كان، فهمتي؟ راه ضروري، والحمد لله ماركات اللي معروفين راه جانكير وهادي راه كلشي معروف مزيان. انا اللي عندي اصلا جانكير. كاينه الجوده. على شحال السي الحسن كدار l'entretien؟ على شحال تقريبا؟ على حسب، باش نقول لك راه تقريبا كيكون على ديال الضو راه تقريبا عندك راه عام، عام ونص خاص يدير فيه l'entretien الا كان ديال الضو. اما ديال الغاز اش نقول لك راه كاين اللي كيدير تقريبا حتى عامين وخاص ضروري l'entretien. ولي شوف المعادلة والقاعدة كما كان ديال الضو ولا ديال الغاز عام عام كيبقى عندك الشغل كتراقبو، راه بحال عندك طوموبيل كديرها ال vidange بواحد المدة بحال داك الشكل.